يخبرنا التأويل بوجوب الوقوف عند العبارات وجس مواضع التأثير فيها، فالنظم القمعية حددت نمط وآليات التربية الفاسدة لدى المجتمع الذي تتحكم بمسارات عيشه، حيث ينجم عن ذلك تعمد تكرار الإساءة ونبذ الأفراد لبعضهم البعض، حيث يعم التخويف والتسلط والاستبداد بين الأفراد. ويسهم العنف في تفكك المنظومة الأسرية وتباعدها، الأمر الذي يصل بهذه المجتمعات إلى سلوك نوع من الإجرام الذاتي أو الموجه للآخر. فالحديث عن مسار العنف ومآلاته في واقع الشرق الأوسط يقودنا إلى تنقيب عميق السبر لتلك الظاهرة التي خلفت أضرارا وخيمة على المجتمعات، حيث يعتبر العنف خبزها وملاذها، ويعتبر الدين بمثابة دستور يشرعن ذلك العنف ويعطيه مسوغات مقدسة للتباهي به عبر مفهومي الشرف والفضيلة. ومما لا شك فيه فإن للعنف تفرعات تاريخية اجتماعية نفسية وسلطوية تجعل المجتمع أفرادا وتنظيمات يمارسون هذا العنف، حيث يلعب التصادم والتنازع دورا كبيرا في تمزيق العائلة وتفككها، ويؤصل من السلطة القامعة في دوام تسلطها وتحكمها بالعقول عبر زرع الخوف وتربيته في الأجيال عن طريق المدرسة، حيث كانت ظاهرة العنف تجاه الأطفال شائعة في كل مؤسسة تربوية، حتى أن قوانين منع العنف تجاه الأطفال ظلت شكلية، فلم يتوقف استغلالهم بمختلف الأشكال، فجملة الاضطرابات النفسية لعبت دورها في تحوير سلوك الفرد ليمارس دورا سلبيا في مناحي حياته. فإبقاء المؤسسة التربوية في فشل ذريع هو من مهام النظم الشمولية المستبدة، حيث أن العائلة كإطار مصغر يمثل مخفر أمني مصغر للتحكم بالأطفال منذ نشأتهم، زيادة نسبة التجهيل والأمية، توريط الشرائح المعدمة بداء العنف والتسلط، يوقع المجتمع في ظل أسر وعزلة خانقة. لهذا بتنا نجد التطرف الديني والقومي بوجهه الشوفيني قد حقق نتائج كارثية في صناعة العقل المعتقل، حيث جعلت الناس تعيش في متلازمة السادية والمازوشية في آن معا، ونجد بالمقابل منها سلطة تستميت وتحرق الأخضر واليابس لأجل بقائها في الحكم. وما الإشارة إلى العنف الأسري الفشل المتمخض عنه إلا شكلا صارخا من أشكال نقد السلطة القامعة، حيث انعدام المساواة والضوابط التربوية التي تحدد نمط تنشئة الإنسان منذ طفولته، وكذلك ضياع المرأة بين فكي كماشة العزلة والشعور الدائم بالعوز، وهذا ما ينجم عنه ذلك السبات القهري الذي تعاني منه الأمومة في مراحل تربيتها للأطفال، حيث تفوق الرجل البدني جعل منه فيلا ثملا، وجعل من قرينه المثقف ذئبا ساحرا، حيث نجد المرأة دمية لا قوة لها على دفع الرذيلة باسم الشرع، حيث يغدو الزواج الاستهلاكي بغاء مقدسا تجيزه الأديان وتفرضه العوامل المادية والتجهيل المركز. فنحن أمام أورام وعيوب تاريخية طالت المجتمع بمؤسساته الفاسدة، جعلت المرأة مدجنة بأشكال جديدة، اتخذت تغييرا عبوديتها بلبوس ناعم
يشي بتحرر شكلي، لا يتعدى من كونها بشكل أو بآخر مستعبدة للذكورة الانتفاعية. إنه ذلك التفوق المكتسب بالسطوة والانتفاخ السلطوي المعزز بطبقة سميكة من المصالح السلطوية المبقية على الأمية والسطحية والاحتقان إلى إشعار آخر، حيث أن تغير النظرة ليس إلا رهين تغيير يصل مراكز السلطة من أعلاها لأدناها، حيث لا يمكن فسخ هذا التعاقد السلطوي الجائر ما بين أعلى الهرم وأسفله بمجرد وضع نظرية طوباوية بادعاء أنه يمكن إشادة عقد اجتماعي مبني على سلطة ذاتية منطلقة من الشعب وليست مفروضة فرضا عليه من الأعلى حسب التسلسل التنظيمي، حيث أن العقد هو بذرة يمكن أن نساعد على تفتحها برعايتها فكريا، وليس بإيهام الجماهير أنها ممكن أن تكون نظاما من وحي القائد الملهم، بل إنها في الحقيقة تبنى بناء على إيحاء عام تشترك فيه فئات الجماهير قاطبة عبر مراحل وسياقات فكرية متنوعة تستمد متانتها من التلاقح بين الألوان والأطياف الاجتماعية على اختلاف وعيها وموقعها الطبقي، بعد إزالة قيود الذكورة المتأصلة في النفوس والتي تشي بالمزيد من المعضلات السلطوية الاجتماعية على نحو مركب. إنها ليست آفة اجتماعية، إنما هي مرتكز يمهد لتغيير طبيعة النظام السياسي المسؤول عن كل فوضى روحية تعم في أوساط مجتمعاتها، فهو ردة فعل مركزة على طبيعة العقلية السائدة لدى المجتمع والسلطة في إيجاد تلك القرائن الأولية التي تدين إخفاق المجتمع في إيجاد ملاذ آمن لأفراده يقيهم من العسف والجور، وكذلك ممارسات تلك السلطة التي رسخت الفساد والعنف الأسري كراع يلجم من أي محاولة باتجاه التغيير والتقدم. فما الكتابة إلا شكل من أشكال التحدي ورغبة في تناسي الموت للمسير قدما في سبر أخوار الحياة وتنظيم طاقة الإنسان العقلية والوجدانية على معايشة أكثر تفاؤل للعالم المعاش. فهنا نجد النقد اللاذع كامنا فالفرد يتعرض لتعذيب وتعنيف كامن في ممارسات خاطئة ومضطربة تسود المجتمع، حيث تجبره على الفشل وتقبله بطريقة ما، حيث أن تلك المحاولات الجمة في الرغبة في صنع عالم بديل عن عزف وجور الأقوياء هو ما يلاقي هجوما وازدراء كبيرين، حيث ينظر للفرد على أنه كتلة من الانطواء والاضطراب نظرا لخضوعه لعنف ممنهج منذ تنشئته. ولا شك أن هذه الحالة رافقت الكثيرين من تلك الشرائح الفقيرة والعاملة، حيث ثمة ذلك الإهمال بسبب الضغط الاقتصادي الذي شكل بطبيعة الحال ذلك التباعد الأسري والفظاظة في التعامل.